أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفيل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. سين واو بيسو را زبر سورة تالام بيشتل سورة فايا زير في سورة الفي لام زير لي سورة الفيل ميم كاف زبر مك كاف يا زير كي مكي يا زبر يا مكية تادو بيشتن مكية سورة الفيل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. باسين جير بس ميم لام زير مل بسم لام خرا زبر لا بسم الله هارا زير هر بسم الله راحا زبرح بسم الله الرح ميم خلاص زبر ما بسم الله الرحمن نون را زير را زبر بسم الله الرحمن حيا زير حي بسم الله الرحمن الرحيم ميم زير مي بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل همزة زبر لام ميم زبر لم ألم تا زبرت را زبر ألم تر كاف يا الزبر كي فا الزبر ف كيف ألم تر كيف فا الزبر ف عين زبر فع لام زبر لا فعل ألم تر كيف فعل را با زبر با پیش بو رب كاف زبرك ربك ألم تر كيف فعل ربك با زير بي همزة صاد زبر أص بأص حاكرا زبر ها بأصحى با لام زير بال بأصحاب ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب فايا زير في لام زير لي فيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل همزة زبر لام ميم زبر لم ألم يا جيم زبر يج ألم يج عين لام زبر عل ألم يجعل كاف يا زبر كي ألم يجعل كي دال زبر دا حاميم بيشم كيدهم ألم يجعل كيدهم فايا زير في تازا زبر تز في تز لم يا زير لي في تظلي لام دو زير لين في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل
وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل واو الزبر و حمزة را زبر أر وأر سين زبر س وأرس لام زبر لا وأرسل عين زبر ع لام يا زبر لي علي هاميم زيرهم عليهم وأرسل عليهم طايا زبر طي را ألف دو زبرا طيرا وأرسل عليهم طيرا همزة زبر با ألف زبر با أبا با يا زير بي أبابي لام زبر لا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل تارا زبرطر ميم يا زير مي ترمي هاميم زيرهم ترميهم با زير بي ترميهم بي حا زير حي بحي جيم ألف الزبر جاء بحجاء راء الزبر بحجار ترميهم بحجارة تا ميم دو زيرتم ترميهم بحجارة ميم نون زير من ترميهم بحجارة من سيم جيم زير سج جيم يا زير جي سجي لام دو زير سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فا زبر ف جيم زبرجة فجع عين زبرع فجع لام زبرلا فجعل هاميم بيشهم فجعلهم كاف زبرك عين صاد زبر عص كعص فجعلهم كعص فا ميم دو زير ثم كعصف ميم همزة زبر ما كعصف ما فجعلهم كعصف ما كاف واو بيشكو لام دو زير مأكول فجعلهم كعصف مأكول سورة الفيل مكية بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل
ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العلي العظيم.